الواقع ديال كيفاش كنقول كلمة وحده، لاني ما بغيتش نبقى ديما نهضر في هذه المواضيع، لانه كيهمني راسي انا الاولى وكتهمني مسيرتي كيفاش انا نكمل فيها. كنبغي نقول لهم حاجة وحده اللي هي لا تقذف بالحجارة الا الشجرة المثمره، ولو ما كنتش انا موجودة ما كانوش غيحسدوني. فبالعكس هذا كيعطيني دعم وكيعطيني تشجيع قوي وكيعطيني قوة باش انني نزيد القدام، لانني دايرة لهم حاجز. فالحمد لله، الله يخلينا ان شاء الله، الله يقدرني ونكون عند حسن ظن كاع الناس اللي كتبغيني وكاع الناس اللي كتشجعني، ونقدم شي حاجة اللي يبغيوها مني الناس واللي يبغيوني انا كشخص قبل ما نكون كفنانه. خلال الموقع كيفاش كنبغي نقول لكاع الناس اللي كتبغيني حتى انا كنبغيكم بزاف، والله يخليكم تاج فوق راسي، ولو ما كنتوش نتوما ما كنتش نكون انا. فبتشجيعكم وبدعمكم بالوقفه ديالكم بجنبي كتخليني دائما نقدم الاحسن والاحسن، لانه المهم هو الاستمرارية وانا بكم استمر. فشكرا لكم بزاف. ان شاء الله قريبا غنكون متواجدة وبقوة في بلادي اللي هي المغرب، وحتى في البلدان العربية الاخرى والخليجية وهذا، وعندي بزاف ديال الحفلات ان شاء الله خدامه عليهم. فالله يقدرنا ويسهل علينا ويوفقنا ويوفق الجميع. D'accord.